يا ابن الحرام، يا لقيط، يا بندوق. نيثن مارك ما انجبتي. نيشان رحت على البيت، طلعت بالمراية، فكرت انه حيطلع حليب من صدري. جويل ليه ما خلفتي؟ شو بعملوا بهالولاد كلهم؟ ليش في بناهم كلهم؟ انه جويل ليه عم تعمل هيك استعراض؟ هالطفل جايب سعادة لعائلتي كلها. كنت ابكي بالليل، وين امي؟ ليه ما عم تحكيني؟ أنا اللي بدي أعرفه إنه ليش ما بدها إياني؟ كانوا حاطينك بسلة بالميتم، عندك كل الجرأة اليوم تطلع بحلقة بعنوان التبني. إذا بنهار من الأيام بدي أحكي قصتي، بدي أحكيها مع نيشان. أمي حياتي كلها. ست الحبايب. شو أهم إنجاز عملتيه اليوم كريستين؟ وائل تبني. يا أغلى من روحي ودمي. أنا هيك، الأربعاء 9:30 المساء على الجديد.